أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحفظا من كل شيطان مارد. وحفظا من كل شيطان مارد. وحفظا من كل شيطان مارد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن كل نفس لما عليها حافظ. إن كل نفس لما عليها حافظ. إن كل نفس لما عليها حافظ. بسم الله الرحمن الرحيم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه